السلام عليكم la clientèle تاعنا، ان شاء الله تكونوا كاع بخير. سمحونا هذه la semaine طولنا عليكم شويه، mais كان كاين الخير، حنا ما قدناش الوقت باش ندير فيديو. mais نشكروا كاع الزبائن تاعنا، نشكروا الحمد لله، نشكركم كاع اللي راكم تجونا والحضور بقوه، الحمد لله ما شاء الله، اللهم ادم نعمتك علينا. نشكروا même les clients تاعنا اللي عاونا ب les j'aime، les partages، les commentaires، دوك الشابين، الحمد لله. تفكرت وحده دات لنا شعر ما صراش، ما شاء الله، ربي يعطيك اختي ما تمني. mais اليوم جماعة راه عندنا سلعه top بزاف، les prix ما صراوش. جماعة قربنا في la fin saison، رانا نوجد نحضروا ان شاء الله ونوجدوا رواحنا للصيف. mais ماذا بينا اي عروسه تزهج ولا اي حاجة عفسك ما هكاك تجي ت profiter. انا اختي ماشي تجي تشري، ارواحي profiter عندي، mais la qualité، le prix ما تعمليش عقلك. بسم الله نبدو لكم جماعه. راه عندنا هذه معشوقه الفتيات شابه بزاف، la qualité وال modèle top بالبزاف ما شاء الله. هذه قطيفة في ال première، هذه قطيفة تجي حلوة شابه ما شاء الله. هذه جماعة كما هكا 190 الف، 190، فيها les couleurs تاعها ما شاء الله، en plus فيها les tailles، فيها les grandes tailles تاعها، فيها شعب، وعندنا فيها شعب الرشمه. نوريكم حاجة حاجه، essayez باش ما نطولوش فيديو. عندنا نانسي برشمه جديده، نانسي برشمه جديده، la qualité جماعة غير كيما الاولى، top ما شاء الله. و les prix تاني كيما مضالي 189، 189 الف، فيها كاع les couleurs تاعها. هادو الخطوط هنايا تبدلوا، ماشي حاجة كبيرة. الدرعية تاعنا الشابة تاع la qualité، هذه اختي تلبسيها باذن الله انت تكرهي منها وهي تقعد جديده، top top ما شاء الله، شابه بزاف هذه، la qualité، en plus le prix تاعها زدنا قلصتكم هذه الخطرة 10000، 10000 تاع طاكسي يا جماعه، 210000 كنت نحسبها غير انا زدنا قسمنا عندي. هذه مومو 220، قال لك اليوم بعناها ب 220، 210000. عندنا هكاك هذه princesse، راه عندنا فيها بالك واحد الخمسة ولا ستة تاع les motifs، وفيها les couleurs تاعها شابين، و les tailles تاعها جاي grande taille. هذه غير M، شو تبارك الله قد هذه غير M، ما deux XL تاعها ما شاء الله شابه بالبزاف. عندنا ثاني هذا ال motif هاي دخلنا la semaine passée، الحمد لله خدمنا به ما شاء الله، وزاد اليوم وفرنا لكم منه شباب بالبزاف، شباب شباب ما شاء الله. قانون هذا فيه les couleurs تاعه وفيه les tailles تاعه، والورده هنا تختلف، كاين فيها ورده صغيره، كاين فيها ورده كبيره، c'est-à-dire غير شي حاجة كبيره. Bon ندخلوا في البيجاما. البيجاما اليوم راه عندنا sujet شباب تاع بيجاما، la qualité وال modèle style top ما شاء الله. وعندنا هذه الاولى، شوفوا بونطالون تاعها كي يجي داير، ها ولا يجي شباب بالبزاف، ومن تحت slim. شوف بيجاما شابه بالبزاف، تريكوها مليح، تريكوها ما طويل كاع لباسل ما قصير كاع، شوف شابه بالبزاف. شوف هنا كي تخرج مع السما هنايا في ال col على حساب البونطالون، هذه top بالبزاف. عندنا هذه الرشمه الاولى ب les couleurs تاعها، en plus فيها les tailles تاعها. عندنا هذه البيجاما تاع اسبانيا، هذه بيجاما كانت مفقودة كاع، زدنا درنا لها هاك وهاك وراها اليوم disponible معنا. شوف البونطالون تاعها كي داير، بونطالون شباب بزاف، من تحت slim ومقدوب. هذه la taille شوية كبيره، ها لا هكا البونطالون تاعها، en plus ها هو ال pull، فيها les couleurs تاعها السيليمه تاع العالم، شابه بزاف. هذه فيها les couleurs classe بزاف. مازال باقي لنا، مازال باقي le prix، ما تقلقوش عليه جماعه، لاخاطش غادي نوريكم شحال من موديل كاع prix واحد. عندنا هذا موديل ثاني classe شباب، هذا يجي ال contraire تاع الاول، الاولى يجي السروال تاعها imprimé و tricot simple، هذه الخطرة العكس، tricot imprimé او ال pull تاعها imprimé والسروال slim، السروال slim en plus simple. ها voilà شباب بزاف، يجي مخدومة تحتها، مكتوبة هنا عند les manches ثاني، top بزاف شابه ما شاء الله. وعندنا ثاني هذه العفسه، هذه خدمناها déjà كملت، زدنا اليوم وفرنا منها ما شاء الله، مشات لنا ما شاء الله. هات لها كاع، ها لا ها هو ال pull تاعها، هذه كاين لباس، هذه غير هذه شعر، هذه XL، شو XL تاعها ما شاء الله قدام، وتريكوها جيم ستور مليح. هادو جماعة كيما هكا هادو كاع quatre modèles، هادو تاع 170 الف، 170، 170 الف، qualité العالم نيشان المونديال. هنا عندي البيجاما محفره، الحمد لله دارت ضجه كبيره، انا الحمد لله كل يوم نحطوها، كل يوم تكمل لنا بسم الله ما شاء الله، اللهم زد وبارك. هكا تاني شابه بزاف، هاد محفره كيما مضالي le prix 230 mille. هنايا البرد غير ما تسمعيش به، شابه بزاف. محشوقه في الفتيات الايدان بارك، ايدان بارك هذه الناس كاع هبلتني على خاطرها. خدمنا منها ما شاء الله، والناس مازال demander عليها. هاي هاكي اليوم راها متوفره ثاني بقوة ما شاء الله، ب les couleurs تاعها وب les tailles تاعها. الحمد لله حنا نخدموا ب la quantité، mais اللي تخصها حاجة تبكر، كي تبكري تدي اختي امانتك، تبكري تدي صوالحك، تدي سقايطك، تدي la taille تاعك، تدي les couleurs كي بغيتها. هذه اذا بارك صار كاع الناس تعرفها، العالم نيشان. هذه 190,000 اذا بارك، 190,000، فيها كاع les couleurs تاعها، en plus فيها كاع les tailles تاعها. البيجاما هذه تاع 120,000 راه متوفرة لهم ثاني بقوه، كاين كاع les couleurs تاعها، كاين les tailles، كاين les tailles. c'est-à-dire اللي تبكر تدي grande taille، surtout grande taille، grande taille تضرب هي الاولى. البيما تاع البيما ما نوروهاش كاع، هذه باينه، tissu coton élastique ما شاء الله، 46,000. هذه تفكرت كاينه وحده على mais كان ديرها 49,000 وحده. انا جماعة انا الالفات راهم كي يكملوا لي نطلب منكم السماح، غادي نطلب السماح اختي سمحي لي الالفات ما بقاوليش. alors اختي كاين وحده داتنا commentaire صوالح بلي ما تكون عندك مصداقيه. اختي راكي عند العنوان تاع المصداقيه، اعوذ بالله من قولة انا، mais نعرف كي داير. اختي راها غايضه داك 1000 فرانك تاعك، روح نعطيك 100,000، ما تبقاش انا ما نبغيش، المهم تزحفي لي شتي راه غايضه داك 1000، روح نعطيك 100,000 normal كاع، ما عندي ماشي قال لي زعما انا عندي دراهم ولا normal، انا غير مسكين شا ولا نبغي المساكين. اي اشكال اختي كانت غايضه داك ال1000 تما، اختي قال خويا دبر لي ال1000 تاعي، انا تما نعطيك 100,000 باش نعطيك 1000. المهم اختي كي كانت حاجة في قلبك قوليها لي تما sur le coup، مشيت تروحي من بعد وكاع تكتبي لي في commentaire وكاع. عرفوا اختي قال شي حاجه، déjà انت كتب مع taxieur هو بروح ما يردها لكش، واش taxieur ما عندها la page لا والو، ما عندكش، ما عندك كي يدير لك، هو بروح ما يردهاش. حنا mais عندنا page صوالح تكتبي له خير 1000 1000 اختي خاصتك روحي نعطيك، ولا طيح في en panne في الدراهم روح انا نعطيك. c'est-à-dire 1000 فرانك ولا قاعدة في حياتك اليومية طيح en panne في الدراهم روح انا نعطيك. بسم الله. كاين هذه جماعه، هذه اليوم متوفره، mais les tailles غير صغار، les tailles كبار كملوا لنا. 50,000، 50,000، 50,000. راه جماعة دخلنا في ال dernier arrivage، ça y est بدينا نكملوا شوية من المشتى، رانا نوجدوا في الصيف، الصيف الصناعي. انتظرونا مفاجات ولا في الاحلام، les prix تحت الارض. البدعية تاع 65 راها متوفرة اليوم بقوه، حتى هي كاين كاع les couleurs تاعها، كاع les tailles تاعها، باش ما نكثرش عليكم. راه كاين كالفان كلاين، راه كاين لوي فيتون، راه كاين في المراكشيه، راه كاين في الاري، ما شاء الله كاع les couleurs، كل خير متوفر عندنا. بلايص تاع منسوج جماعه، هادو الايامات غادي نخدم لكم واحد ال parc شباب تاع عرايس، تصادي فيها بلوزه، فيها صوالح من تسحقيهم، فيها غير nécessaire غادي تسحقيه، نخدمها لكم بواحد les prix ما صراوش كاع. عرفتوا الملايه تاع قطيفه، ملايه قطيفة ماشي solde، تحت ال solde، قطيفة في ال première. شوف فيها tissu، راه عندي فيها شحال من رشمه، كاين رشمه كاين بالقرمونه كاين بلا قرمونه، les tailles كاع disponibles. le prix vraiment صراش 240,000، 240,000. اختي هذه ماشي في الجمله، في ال super gros ما دارتش هادو le prix. انا عندي 240,000 وقطيفه الحلاوة تبريها روحها، كاين بالقرمونه كاين بلا قرمونه، وكاين هنا فيها شحال من رشمه، باش ما نطولش الفيديو ما نوريكمش كاع. هذه فيها شحال من رشمه، 240,000 ها متوفرة بقوه، كاين كل خير ما شاء الله. وريني هنا le mirage، le mirage راه متوفر، زدنا كمل البارح، زدنا وفرناه لكم لنا اليوم. هذا راه doré كاع قارة افريقيا ما تلقيش، راه مقطوع بالبزاف. le mirage راه متوفر في المحفر وراه عندنا في الاري. هذا ما فيش القرمونه وهذا فيه القرمونه بالصنار، فيه دوك العفسة في القرمونه تاعها كاع top، هذا ما شاء الله. Bon la couverture simple صح. Les valises جمعناهم شوية كاملين، هادو ما غاديش يزيدو يدخلوا كما ال saumon راه يكمل لنا بالبزاف. غدوه ان شاء الله ال saumon noir باذن الله، غدوه ان شاء الله يكون disponible، غدوه moment غدوه عشية retard تسمى تنجم تقولي لحد. Bon 5 pièces، 5 pièces perlé باري، هذه le prix تاعها من دايرينها كاع ما صراش، راه عندي فيها كاع les couleurs تاعها، وراه عندي فيها كاع فيها شحال من رشمه، عندي فيها شحال من motif. هذه باش ما ندوروش بها خوتنا اللي خوتنا التجار، باش ما ندورهمش بها ما نديكلاراش le prix تاعها، parce que كان يديرها السومه والله doré قارة افريقيا ما تلقيها. Bon هنايا عندنا البدعية، هذه البدعية هكاك 109,000، 109,000 عندي فيها بزاف les couleurs وعندنا فيها بزاف les motifs، les motifs راه كاين فيها ما شاء الله. عندنا بدعية coton، ال coton ثاني وفرناها اليوم راه كاينه، فيها ثاني les grandes tailles، بزاف les grandes tailles جاو البارح شي retard ما لحقوش، اليوم ها متوفرة بقوة. Prix بسم الله ما شاء الله 130,000، اي روح 130,000. Les collants، les collants عندي بزاف les modèles. يهضر هذه اللقطة كما هكا ما شاء الله. عندنا هذا ال motif، عندنا هذا ال motif، كاين ثاني هذا ال motif ثاني شباب. مازال باقي لنا les motifs بزاف. هادو كيما هكا تاع 80 mille، وعندنا تاع 60 mille، تاع 60 mille ثاني، تاع 60 mille. la marque غير ارنا هنا، غير طن تلبسي غير حنانه. تريكويت ثاني راه كاين grande taille، تريكويت تحتها grande taille كاع تاع 3 XL 4 XL راهم disponibles. العاشقات ال simple هنايا، خواتاتنا اللي بغوا ال simple، يموتوا على ال fashion وصوالح وكاع، هالا متوفرة اليوم 149، 149 le prix كيما مدالي. تاع les poches كملت لنا صافي 2 jours ولا حتى اليوم عاد توفرت. هالا تاع les poches 170 الف، فيها كاع les couleurs وكاع les tailles، راه كاينه بقوة يا جماعه. ما نقدروش نحطوا بزاف parce que كاين ليدين على هذيك. محشوقاتي، هذه محشوقاتي هالا ب les couleurs تاعها، ب les tailles تاعها. البارح شيه دخلت، راه كاين فيها كاع les couleurs وكاع les tailles، وراه كاين منها الكميه، و normalement c'est bon، هذه خدمنا بها ما شاء الله، باذن الله 48 ولاية لبسها لها ما شاء الله. هذه راه c'est bon دخلت dernier arrivage، normalement dernier arrivage. السقايط تاعنا بدعية ثاني top، قطيفة الاستيك تاعها، هذه تلبس حتى 3 XL ما شاء الله، فيها كاع les couleurs تاعها وكاع les tailles. والرشيم هنا فيها شحال من motif، فيها تاع الورد، فيها la tour Eiffel، فيها شابو، فيها parapluie، عندنا فيها شحال. هذه زعما ما شاء الله تمشى لنا غاية الغايه، كل يوم هباسها تكمل لنا. le prix 160. Alors غادي ندخلوا دروك في les peignoirs. les peignoirs راه عندنا une seule pièce، deux pièces، trois pièces، راه كاين الخير جماعة. اليوم عندنا حلقة ما شاء الله، الحلقة تاعنا اليوم شابه بالبزاف، peignoir شباب بالبزاف. ها voilà، شوفي فيه السناب تاعها في القلمونه، ها هو ال motif، وفيه هذا ال botte تاعه، هذا botte جاي قاشي، botte لبسيه كيما تبغي صاي. هذا top بالبزاف، راه عندي فيه كاع les couleurs تاعه. en plus de ça فيه حتى 3 XL، c'est-à-dire كاع grande taille، grande taille le maximum كاين. راه عندي فيها خير الله، وكاين la quantité منها، راه كاين الخير. وفيه هنايا كاين à rayures وكاين يجي à carreaux. هذا جا à rayures، في كاين فيه à carreaux. le même prix 250 mille، 250 الف le prix، vraiment صراش 250 الف. عندنا ثاني هذه اللقطة top شابه بزاف، هذا peignoir avec robe de nuit تاعه. هنايا السقايط، نموت نموت على السقايط. هنايا اختي تلبسي وتخلي عدوك يكحل عليك. انا هذه نموت عليها، نبغي نلبس ولا نبغي نخدم وعدويا من بعيد يكحل، كنت غير بالقنطه ما شاء الله. هذا ال message عبال شكون مواليف هذاك يكرهونا ويتفرجوا les vidéos تاعنا، هذا ال message spécial عليهم. خويا انا خليك من بعيد، تكوت لك غير قنطه، نكوت لك غير بال fashion. يا peignoir تاعنا شباب بالبزاف، top بيه بال robe de nuit تاعه. le prix لوك بالحق، le prix تاعه باذن الله 280 mille، 280 الف. هذا ال prix في الجملة والله ما داره 280 الف. ما عارف واش نقصد، تحتام اسعار. العنوان تاعنا تحتام اسعار. كي تقولي بوتيك عبد الاله قولي المونديال، العالم، العالم نيشان، ما كاينش منافس معانا. واللي يقدر يعاندني الهضرة في الميدان، لاخش اللسان ما فيهش عظم، هضره في الميدان كاش يناقرني. كتعاندني خويا ندخلك في حياة مشوك، لا ما تبراش، تبرا عيب ما شاء الله. نقولوا الموضوع تاعنا بيجاما 3 pièces، هذه كملناها زدناها اليوم، ها متوفرة بقوة ب les couleurs تاعها وب les tailles تاعها. اليوم راه كاين فيها حتى 4 XL ما شاء الله، c'est-à-dire كاع يلبسوا، يبدا من L، ما فيش ال M، L، XL، 2 XL، 3 XL، 4 XL، 4 XL، c'est-à-dire كاع تلبسوا. هنايا بالبيجاما تاع بيجاما تاع تنسيلي، شتيكوها كي ما شاء الله top. هذه كيما هكاك بسم الله ما شاء الله، نديرو لها، غادي نديرها واحد السومه باذن الله باش ما تلقيش واحد يبيع اقل مني، كاع دوري كاع l'Algérie. غادي نديرو له 290 الف، 290 mille، 290 الف 3 pièces. وشوفي la qualité، و peignoir من الغليظه، ماشي هذاك ورق شفاف، هذا من الغليظ شباب. Alors عندنا هذا اللقطة بيجاما ثاني 3 pièces، بيجاما 3 pièces. شحال الوقت جماعه؟ غير صبروا معنا شوية لاخاطش مازال باقي لنا histoire شابه في الجلابه، مازال باقي لنا السلعة ما شاء الله. شوف هذه peignoir، هذه بيجامته، شوف بيجامته كذا. عبد الكريم خويا، قولوا له عبد الكريم خويا راني فكرتك دروك نقلع لك sur le coup. على بالي بلي ال XL c'est bon، درك نديرو له، راه كاين منه كاع les couleurs كاع les tailles. هذا ما شاء الله، وقلمونه تاعها ثاني style وجاي محفر. هذا top تاع نيشان داير 340 mille، 340 الف. فيه كاع les couleurs تاعه، en plus فيه كاع les tailles تاعه، ال M وال L وال XL، 2XL، وفيه les couleurs، c'est-à-dire راه كاين بوردو، راه كاين ال vert turquoise، كاين يا ربي كيف يدير ال bleu nuit. مانيش عارف، l'essentiel نعاودو نرتبو الحياة. ال panda، ال panda ها هو هنا، peignoir تاع من الغليظ هذا. رواحي اختي شوفي la qualité كي دايره، ما نهضرلكش انا في ال vide، شوفي la qualité كي دايره. Bon، ها هو البونطالون تاعه، top شباب ما شاء الله. ال pull سينما تاع نيشان، شوف التريكو كي داير يضرب، شوف بال bande هنايا، بال bande هنا من تحت، وال peignoir سينما تاع العالم، شباب بالبزاف، top. voilà يهضر style شباب بالبزاف، فيه les couleurs تاعه، en plus فيه كاع les tailles تاعه، وبيجام تاعه ثاني سينما، بيجاما شابه بالبزاف. عندنا فيها les couleurs، en plus عندنا فيها les tailles. وريني شوية صوالح حمامنا، صوالح حمام. جماعه، غادي نضربوكم les axes غدوه ولا ما غدا ان شاء الله، غدوه حشيه باذن الله. عندنا سلعه جديدة بالبزاف و les modèles بقوه، مدخلين في les sorties de bain في البشاكي، وغادي نديرو نكريو لكم parc شباب بالبزاف، فيه trousseau تاع حمام complet، ترفدي صوالح منا وتروحي تحمي برا برا. جلابه، bon، بسم الله. جلابه تاع 130 mille، 130 الف، ها متوفرة اليوم. جلابه تاع 130 mille، جلابه 130 mille راها متوفرة ب les couleurs تاعها، en plus ب les tailles. كاين هذا ال motif شباب بزاف، صح، تاع 150 كملة باقية حبه. ها كاين ثاني واحد ال motif العالم نيشان، هذا motif ها voilà ثاني 140 mille، 140 الف. شو الجلابه كي دايره، غادي تشوف شبوبه، موضة شباب بزاف، top، حاجة شابه، qualité تاع وقتها، حاجة شابه تاع وقتها. هذا c'est le moment تاعها. راه عندي واحد الموديل في الجلابه العالم نيشان. في ال simple، ال simple grande taille. جماعة صحاب 2XL اللي جاو البارح وما لحقوش عليها، راها متوفرة اليوم بقوه، و les couleurs، كاين واحد les couleurs جدد ما كانوش كاينين في la gamme، راهم متوفرين اليوم بقوه. راه فيهم كاع les couleurs تاعها، فيها بزاف les couleurs تاعها. صح، هادو ال motif خدمنا، هادو صح ال motif خدمناه وزدنا وفرنا. غادي نوريكم غير جديد. كاين هذا الموديل العالم نيشان في ال simple. شوفي الجلابه coupe كي دايرة. جماعه، انا كي نقول لك جلابه ايادي مغربيه، c'est-à-dire حنا عندنا مغاربة نخيروها، ماشي تاع المغرب، هذه ارض جزائريه، ايادي مغربيه، باش هكا تفهموا مليح في ال message تاعها. شوف الجلابه كي دايرة، شي coupe كي دايرة يا هضره. فيها ال grande taille، فيها les couleurs وفيها les tailles تاعها، les couleurs تاعها غير قال هاي la chaque couleur. هاي نوريكم فيها les couleurs يا هضره. بوردو تاعها كي دايرة العالم، ال bordeaux clair، عندك ال saumon بال noir يا هضره، ال rouge brique، وكاين هذه la couleur noir بال bordeaux ثاني العالم نيشان. هذه chaque couleur عرفت بلي فيها كاع les tailles، كل couleur تجي فيها ال M وال L وال XL وال 2XL تاعها. هنايا جلابه البسي وروحي جي على روحك. هذه جلابه ولد امه تقي ملصقها في حانوته، روح نعطيك اللي تبغي. شوفي الجلابه كي دايره، شوفي les poches تاعها، شوفي هنا les manches كي دايرين يا درا، شوفي les manches كي دايرين. شوفي هنايا العفسة هنا في les côtés كي دايرة. هنايا جلابه مونديال العالم نيشان. شوف هنا peau de chamois، هذاك الحلو شباب. هذا ما جاي peau de chamois، ما جاي مليفه، جاي لاعبها في الوسط، جاي ما يحلبش كاع. شوف motif ما شاء الله، جلابه top top تاع نيشان، حاجة la haute gamme. هذه le prix تاعها جماعة كيما هكاك 480 mille. ماما هذه في الفيترينا، حنا ثاني عندنا فيترينا classe بال prix تاع طوابل، mais هذه هاك وهاك فوق 700، فوق 700 اختي. وهذا déjà ال motif ما تلقايش كاع من الاخر، باش ما نطولوش الطريق. Alors وكاينه هذه هذه هنا، هذه le prix هنا 320 mille هذه، وهذه 480. وهذه جلابه فتنه، فتنة تاع نيشان. شوف ال style كي داير، simple، حاجة top. شوف هنا ال poche تاعنا في ال côté تاعها كي داير. شوف هنا les manches بالمكوي هنا، حاجة غير la haute gamme، حاجة غير style، غير style. وهذه تجي شوية مرفوده، c'est-à-dire تلبس بال boutons كاع كيما راهم يلبسوها كاع ب les boutons كاع، حاجة top بالبزاف. le prix ثاني 480 mille. les couleurs تاعها اقسم لك بالله العظيم يخلعوا من العيد. شو هذاك؟ هذا vert kiwi بال jaune، الله اكبر، كارثه. عندك turquoise، turquoise كي داير، حاجة classe. moutarde، moutarde بال noir وهنايا بال vert. عندك هذا couleur كي داير، noir بال moutarde، noir بال moutarde، هذه ثاني كارثه. وفيها ثاني هذه ال bleu، bleu، bleu nuit، جاي bleu pétrole بال bleu cinéma، cinéma. هذه كل couleur فيها les tailles تاعها، c'est-à-dire moutarde ثقيلة فيها les tailles تاعها. راه كاين كاع les tailles تاعهم. bon جماعه، ما طولش عليكم فيديو بزاف، سمحوا لي اليوم طولت شوية بزاف parce que عندنا حلقة شابه بزاف، الحلقة تاعنا طويلة شويه، toujours الحلقة تاعي شوية طويله. bon جماعه، ما طولش عليكم فيديو. جماعه، السحبه غادي نديرو هادو الايامات. من الاحسن نتوما، انا باغي les clients تاعي يعطوني la date اللي تساعدهم، اللي تريحهم بها، انا نديرها لكم بها. انا ما عنديش problème، انتم غدوه غدوه normal، كلش واجد، كلش جاهز، les cadeaux واجدين، كلش راه prêt. bon جماعه، ما نطولش لكم فيديو، مرحبا بالجميع، ان شاء الله نتمنى يكون الحضور بقوة واقبال بقوة كما عودتوني ولفتوني الحس والفوضى وكاع ما شاء الله. Bon جماعه، كثرونا partage، كثرونا les commentaires، دوك الشابين يطلعوا ال moral وكاع، كتب كما اختي الاخرى تكتب لنا الشعر وكاع. اي واحد مسكين ما عندهش، مرحبا به، مرحبا به، مرحبا بالجميع. Bon جماعه، تهلوا، مرحبا بكم، وديروا لنا la date اللي تساعدكم في les commentaires كسمو، غادي كاع اللي كومونتو بزاف وكاع نسجل الاسماء تاعهم، والسحب غادي نديرو en plein public. السلام عليكم.